السلام عليكم، اش اخباركم؟ كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جيت نشارك معكم واحد البريوش ساهل ماهل سائل، دغيا نوجدوه الكوتي ولا لما الفطور تاع اللي ناض بكري وجدوا الفطور. كيجي ساهل وكيجي بنين. انا نقطع معكم واحد الطريف تشوفوا. بسم الله. بواحد الكريمه راه باقي سخون صوتي. هانتوما شتي كي تيجي اسفنجي يستحق التجربه. كلشي غنجمع لكم فيه يستحق التجربه، راه سهل وبنين. اللي اول مره غيشوف القناه ديالي ما يبخلش عليا بالاشتراك وبتفعيل الجرس. وكنقول لكم سنه سعيده. ودابا ان شاء الله نمشيو المقادير والطريقه. غنحتاجو اولا البريوش ديالنا. غنحتاجو ان شاء الله 2 بيضات، كاس صغير ديال السنيده، كاس صغير ديال الزيت، كاس صغير هادو الكيسان صغار ديال العنبه ديال الحليب دافئ، يعني نص كاس بالكيسان ديال العنبه. هادو ديال اتاي كيسان د العنبه نص كاس، غتعبروا بالكيسان د العنبه. انا حيت عندي غير واحد راه عبرت به. درت نص سكر، نص زيت، نص حليب دافئ، معلقه ديال الخميره المعجونه، خماره حمراء وفاني، والدقيق 2 كيسان ديال الدقيق الابيض هنا مغربلاه ديال العنبه، ونص كاس ديال الفينو. ممكن نتوما تحيدوا ديك الفينو غديروا 2 كيسان ونص ديال الدقيق، ومن طبيعه الحال قريصه ديال الملح. اولا ان شاء الله غنديروا الخميره تفاعل وعاد نمشيو نصايبوا الكريمه. بسم الله على بركه الله. ناخذ واحد الكاس، نديروا معلقه ديال الخميره، معلقه صغيره ديال الخميره، معلقه ديال السنيده. هذا كاس انا حيدته حيت انا ديما كندير سميتو درت كاس لارب. انا كنقص شويه الحلاوه وغنديروا شويه ديال الحليب دافي باش تفاعل لينا على الخميره. نخليو الخميره تتفاعل، غنغطيوها ونخليوها تتفاعل، نحطوها جانبا وغنجيو ان شاء الله نصايبوا الكريمه. هادشي ديال البريوش. ديال الكريمه اش نحتاجو لها؟ درت هنا كاس ونص ديال الحليب بالعبار ديال العنبه، كاس ونص ديال الحليب، وغندير واحد الفاني ومعلقه ديال السنيده، وندير 2 معالق ديال كريم باتيسري. اللي ما عندهاش كريم باتيسري ممكن دير نشا ودير واحد البيضه. انا غندير ديال لا كريم باتيسري. طريقه غنديروا حليب وغنديروا فاني، نصايبوا لا كريم باش يبرد لينا هاد الكريم. بغينا هاد الكريمه تبرد لينا. ندير معلقه عامره ونص ديال سكر سنيده، 2 معالق ديال النشا ديال كريم باتيسري. سمحوا لي ديال كريم باتيسري. الا درنا النشا غنديروا معاه واحد البيضه، 2 معالق كبار. الشعر كنتمنى يكون باين لكم. غنخلطهم مزيان وغنديرهم على النار. ها هو داك الكريم من حركته مزيان. انا درتو في البوطه، ها هو قاد ليا. شتو
فوالا كنحرك هكا. ها هو نديرو هاد الكريمه باش تبرد هي الاولى قبل ما نخلطو. شتي كتولي لنا هكا بركه عليها. صافي نطفي البوطه. دابا غنغطيها بواحد السلوفان باش ما ديرش ليا ديك القشره. قبل ما نغطيها غنلوح فيها واحد طريف ديال الزبده، هذا اختياري غير باش ما ديرش لنا ديك القشره. ونغطيها ونحطها في تتبرد ونخلطوا بريوش ديالنا. غنبداو بالبريوش. هنا كيف ما قلت لكم قريصات الملح. غندير فاني، ندير 2 بيضات، غندير سكر سنيده، وغنخلطهم مزيان. انا غنحيد باش ما نصدقهمش، نحيد الصوت. غنخلطهم مزيان ونرجع معكم ان شاء الله. وغنضيفو الزيت شويه بشويه حنا كنضرب. انا ضفت الزيت، غنخلط مزيان. لو تصدع علاش حبست، غنخلط مزيان ونضيف الخميره اللي تفاعلت لينا. ها هي شفتوا، ها هي شو الخميره اللي درنا مع السكر تفاعلت لينا. غنضيفها ونضيف الحليب ونرجع معكم. ودابا غنبدا نضيف الدقيق كيف ما قلت لكم، 2 كيسان ونص بعبار ديال العنبه. انا درت نص كاس ديال الفينو. غنضيف شويه بشويه، مازال ما ضفت الخميره. غنضيف النص عاد نضيف النص الاخر. الخليط الاولاني مزيان ضربوه مزيان، تخلطوه مزيان. وغنضيف هادشي اللي بقى ليا ديال الدقيق. قسمته على 2 دفعات. والخميره انا غنغرب لها مره وحده من فئه 100 غرام. هما نخلطهم ونوريكم القوام ديال البريوش كي تيكون. خليت البريوش ديالي واحد 10 دقائق حتى ارتاح. ما جمعت الروينه ودهنت المول، اي مول بغيتو. دهنت المول بالزبده. انا خديت هذا ديال الدجاج دهنته بالزبده. ونقطو البريوش ديالنا وهكا كيكون. شتو كيكون سائل. شويه من القهوه صافي نكبوه. ومن كوبيتو درت شويه ديال الزيت في المعلقه وقادو السطح باش يجينا مقاد. الزيت هادي راه
صافي. وقبطنا داك الكريمه، انا درتها هنا في جيب الحلواني، ممكن ديروها في بلاستيك. نبداو نديرو هكا خطوط، اللي ما عندوش هذا يدير بلاستيك. ها هو نعاودو عاوتاني نديرو هكا، انا درتها شويه سايحه داكشي علاش. غنزيد واحد الخط هكا ونخليها تخمر ونعاودو نطلاقاو. مخمر ليا بريوش ديالي، قبضت هنا صفر ديال البيضه وضربته، درت معاه واحد المعلقه ديال الفاني انا باش نحيدو ديك الزفوريه، ونحاولوا بسم الله غندهنوا بريوش بشويه باش ما نهبطوش الخميره. هاد المربعات هادو، وديك الساعه نديروا لهم اما اللوزيفيلي ولا الكوك ولا اللي عندنا، نزوقوا بهم هاد المربعات، ولا الشكلاط حبيبات. انا كنت باغا ندير الشكلاط حبيبات، ساعه من حليت بقيت خلاو ليا بناتي غير الباكيه اللي لداخل، خلاو جوج حبيبات. صافي غندير غير اللوز ايفيلي، عندي اللوز ايفيلي غنديرو. وانا الفران دابا راه شعلته، غندخلها للفران على درجه حراره 180، مشعولها من التحت حتى يطيب من تحت، ونشعل ليها الفوق ونتلاقاو من بعد ان شاء الله. وهي بريوش ديالي من خرجتها من الفران، انا قبضتها ودهنتها بشويه ديال العسل. ممكن تخليوها هكاك، ممكن تدهنوها بالناباج باش ما بغيتو، انا شويه العسل باش تعطينا غير هذاك اللمعان. شفتوا كي تجي هانتوما، هانت راه باقا سخونه. في باب التغيير نغيروا، ديما كنديروا بريوش هكا فردي، هكا بريوش عائلي كيجي زوين وسهل. كيف ما شفتوا الطريقه، كنتمنى يعجبكم بريوش وتبارطاجيوه مع الاهل والاصحاب، ودعموني ولي لايك، ما تبخلوش عليا بلي لايك، راه لي لايكهم كيخليو غير الفيديو يتشاف اكثر وكتعاونوني بهم. الله يجازيكم بخير. ومن هنا كنقول لكم سنه سعيده، دخل عليكم بالصحه والسلامه، سنه الهجريه، واللي تمنى شي حاجه يا ربي توفقها له يا سيدي ربي في هذا العام، وبرفع الوباء يا ربي علينا وعلى الامه الاسلاميه. الى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله.